السلام عليكم، مرحبا بكم في تكنولوجي في فيديو جديد مخصص لل bac scientifique. Donc حبيت نعمل فيديو باش نحاول يكون قصير على قد ما نجم. ف l'objectif تاع الفيديو هذا هو انك تفهم les bases نتاع ال Python وكيف كيف ترى انا قداش الحكاية سهله، باش نحاول يكون قصير على قد ما نجم. باهي، اول حاجة لازمك تفهم ايش معناها langage Python. باهي، هو ريت en général انت قاعد تكتب في كود ولا قاعد تتعامل مع شكون؟ بين قوسين قاعد تتعامل مع ال PC. Donc ال PC شنو يفهم هو؟ هو ما يفهم كان صفر وواحد. Donc بما انه ال PC ما يفهم كان صفر واحد، انت ما تنجمش تحكي معاه باللغة هذيك. Donc عملوا حاجة اسمها لغات البرمجه، langage de programmation، هو المترجم اللي يترجم الحاجة اللي تحب تعملها لل PC ولا لاي machine اخرى. OK، باهي، donc انت في وقتك بالنسبة لجماعة الباك تقرا في partie صغيرة من ال Python، ما تقراش في كل شيء. فشو يلزمك تعرف؟ يلزمك تعرف les variables ويلزمك تعرف les opérations اللي هو تضرب، تقسم، تقارن، et cetera. زاد يلزمك تعرف structure if conditionnelle و les boucles répétitives وال fonctions. هذا en général شو من الحاجات اللي باش تعملهم انت déjà في l'examen نتاعك. L'examen هو عبارة على شنو؟ عبارة انت باش définir des variables، تعمل des traitements معينين، for ولا if والا while، و des opérations mathématiques والا des opérations تاع مقارنه. هذه هي راهو الباك، معناها راك ماكش تعمل في حاجة جديده، يعني الحاجات اللي نحكي فيهم هذوما هما اللي يتعاودوا، ال max نتاعك باش تحطهم في fonction. باهي، شنو لازمك تعرف انت تو؟ اول حاجة لازمك تعرف les variables. باهي، en général مادام نحن نقراو في ال Python، شنو les types de variables اللي احنا نستعملوهم؟ Donc هنا خلينا نجي نكتب variable. باهي، اول حاجة تجي لبالك واللي اكيد باش تقولها لي اللي هي ال int. Donc ال int اللي هو العدد اللي ما عندوش فاصل. هذا اول type نسوي الناس الكل تعرفه. باهي، ثاني type اللي base اللي الناس الكل تعرفه اللي هو ال float، اللي هو شنو؟ غير اللي هو اي عدد بالفاصل، يعني عدد ماهوش بالفاصل int، عدد بالفاصل راهو float. باهي، donc عندنا type اخر اللي هو ال booléen. باهي، ال booléen شنو هو؟ كي تبدا ال variable نتاعك يا اي يا لا، يا اي يا لا. باهي، وعندنا اللي من بعدها اللي هي ال str، وعندنا ال array، اللي هما الزوز راهم بالنسبة لي انا ديما راهم نفس الحاجه، على خاطر ال str وال array، déjà ال str هو tableau de caractères، donc الزوز نتعامل معاهم بالنسبة لي كيف كيف، juste ال array انت باش تعيط ب NumPy. OK، باهي، شنو يلزمك تعرف انت في الحاجة هذه؟ يلزمك انت كي تبدا تخدم في ال brouillon تاعك تبدا في مخك كل variable انت اخترتها ولا خرجتها من ال problème شنو ال type نتاعها، خاطر مهم ياسر الحكاية هذيا. يعني انا لو كان نجي نعطيك انا problème باش تعمل لي مانيش عارف انا bulletin. باهي، بالنسبة لل bulletin نتاع كل عبد وكل عبد و les informations نتاعو، معناها اسمه، لقبه، عمره، et cetera. Donc نقول لك اسم، اكيد باش تقول لي str. الاسم هو عبارة على chaîne de caractères. العمر نتاعو اي لهنا عدد. OK، بما انه عدد معناها راهو يا int يا float. باهي، donc بما انه يا int يا float، donc العدد est-ce que هو بالفاصل ولا بلاش فاصل؟ بلاش فاصل، donc باش يكون int. ال moyenne نتاعو، ال moyenne بالفاصل، donc يكون float. كي نجي نقول لك نجح ولا ما نجحش، يا true يا false، نجح ولا ما نجحش. مانيش عارف انا اي حاجة اخرى، تونسي ولا مش تونسي، فهمتوا؟ Donc اي variable باش تتعامل معها الجواب نتاعها يا اي يا لا، راهي باش تكون booléen. واللي en général هذوما هما les conditions تاعنا، اي condition عندك راهي باش تكون booléen. وال array هو déjà tableau، اما بالنسبة لي الاكثرية استعمال les tableaux راهو يقتصر على ال bac théorique. Donc انا نحسها مش ديما تنجم تستعمل تابلو في ال pratique، ولكن نحسها التقسيمه théorique يمشي اكثر تابلوات و recherche و tri، وال pratique يمشي côté design مع شوية logique. انت توا كي تعلمت les variables، فما حاجة مهمة ياسر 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 يلزمك تعرفها. الاسامي نتاع les variables راك ما عندكش الحق تسميه كيما تحب. بمعنى انا تو نحكيو معاك الاغلاط اللي تنجم تصير لك. انا l'objectif هذا هو انك تفهم برشا حاجات. باهي، في les variables مثلا ما عندكش الحق تبدا بعدد، ما عندكش الحق تحط les symboles، ما عندك الحق تحط كان symbole اللي هو ال tiret bas، مش حتى ال tiret اللي في النص، ال tiret اللي اللوطه. معناها تنجم تسمي حاجه كيما هكا A B، اما باش تسمي A وتحط المطه لهنا، معناها tiret في النص، non، غلطه، ما عندكش الحق. ال symbole الوحيد اللي عندك الحق تحطه هو ال tiret 8 اللي هو ال tiret bas، OK. باه، ما عندكش الحق تبدا بعدد مثلا، هذا لا. متفاهمين يا جماعه؟ donc هذا en général شنو الحاجات. و bien sûr ما عندكش الحق تسمي variable if، خاطر ال if بالنسبه لي ديك structure conditionnelle. هذا en général. donc نزيدو من بعد كي نخدموا على ال PC نزيدو نحكيو فيهم اكثر الحاجات هذوما. فقط نزيد remarque صغيره اخرى، هو كي تكتب n كيما هكا وتكتبها كيما هكا راهم ماهمش كيف كيف، هذه حاجه وهذه حاجه. يعني كي تكتب زاده âge اللي هو العمر variable، كي تكتب ال A majuscule هكا ومن بعد تكتبها هكا، راهم ماهمش كيف كيف، هذا الزوز ماهمش كيف كيف. علاش شاد صحيح باش نبدا لك بالحاجه هذه لهنا ونبدا نحكي معاك مني ليك؟ كنت نجم ن partager l'écran ونبدا، non، حاجتي بيك تغزر لي ونغزر لك. هذوما راهم من اكثر الحاجات الغلط اللي يجيوني. برشا عباد تكتب ال n المره الاولى هكا وبعد تكتبها هكا وتقول لي شنو هي l'erreur. وكيف كيف تجي ال âge لهنا تكتبها مره majuscule مره تكتبها minuscule وتقول لي شنو المشكله معناها. فهمت؟ donc ردوا بالكم كي تبداو تكتبوا في اسامي les variables، راهو ال majuscule وال minuscule راهو يفرق. OK، باهي، هذا بالنسبه للكلمات، يعني الاسامي نتاع les variables يلزمك تختارهم بالباهي، يعني كل اسم يكون عنده المعنى نتاعو. يعني انا لو كان عندي كما قلت لكم nom prénom، ماذا بيك تسمي ال variable بتاعك nom prénom، ما تسميهاش x. فسمي ال variable بالمعلومه اللي عندها، مش x y z n. اذا كان في ال exercice قال لك n و m، سمي n و m. اما اذا كان ال variable اللي عندك عندها معنى فسميها بالمعنى نتاعها. OK، باه، هذايا توا juste نقطة على الاسامي، خاطر هذه راهي برشا مهمة، مهمة ياسر انك تفهم انه كي تبدل ال n وال m من ال minuscule majuscule راهي تفرق، يا تخدم ديما بال majuscule يا تخدم ديما بال minuscule. باه، سكر لي المعلومة هذه. donc فما حاجة أخرى مهمة يلزمك تعرفها اللي هي شنية؟ اللي هي ال casting. باه، ايش معناها casting؟ لو كان نحب انا نقلب type نتاع variable من حاجة لحاجة، بمعنى هي كانت float نحب نرجعها int، والا هي str chaîne de caractères نحب نرجعها int، والا ال int نحب نرجعه str. اللي هي اكثر حاجه نستعملوها هو انه نمشيو من ال int لل str برشا، وفسرت في الفيديوهات علاش. ف tout simplement كي تحب انت مثلا عندي int variable x، حطيت x تساوي 5. كي تحط x تساوي 5 شنو معناها؟ معناها هو راهو ال Python فهم انه ال x راهي entier. متفاهمين؟ باه، لو كان تحب هذه ترد chaîne de caractères، نقولوا هذه مش 5 بركة، هي 5 7 3. OK، ف tout simplement تجي تحط مرة أخرى x str x. شفتوش العملية واضحة والا لا؟ donc juste انت ال variable اللي تحب تبدلها اللي هي هذه حطيتها في وسط str اللي هو اسم ال variable وبين قوسين. الفعل اللي عملته هذايا اسمه casting. casting، ال casting هو عملية تحويل variable من type ل type. فانا لهنا juste عاودت كتبت x مره اخرى، ما نحبش نعمل variable جديده. مثلا لو كان نحب نعمل variable جديده تعاود تسمي مثلا هذه x str مثلا. OK، donc من انك تمشي تعمل نفس ال variable، معناها انا ال variable من اللي كانت entier رديتها str، والا نجم نعمل variable اخرى، معناها نستحفظ على ال variable entier ونعمل variable اخرى str. ما نصعبهاش عليك، ما تركزش روحك برشا باش ما يجينيش واحد يقول لي شبيك عاود كتبت ال x مرتين لهنا. تنجم تعمل x اخرى هذيا، معناها تنجم تسميها ها str و tiret 8، والا ما غير tiret 8، يمكن ما تستعملوهاش انتم. OK، خاطر en général علاش عملنا tiret 8؟ كي تبدا اسم ال variable نتاعك مكون من كلمتين، يعني مثلا variable nom prénom، donc تكتب nom tiret باللوطه prénom مع بعضهم كاسم. OK، باهي، donc فهمنا انه ال casting juste انت تحط ال type نتاع اللي تحب عليه، اللي هو مثلا تنجم انت، قلت لك اكثر حاجه نعملوها انه نمشيو من ال str لل int ولا من ال int لل str. كيما نجم انا نعمل مثلا nom كيما هكا هو 728. هذا مو عدد. En général باش نمشي نحولوا int يلزمني اول حاجه نشوفوا is numeric ولا لا، اما مش هذا l'objectif نتاعي في الوقت الحالي. فنجم نبدل ال nom توا، نعمل له casting. هذا شنو نحب يولي؟ نحب يولي entier. Donc اول حاجه نكتب int، بعد نحل parenthèse. شنو هي ال variable اللي نحب نردها int؟ ال variable اللي نحب نردها int هي ال nom. باه، انا تو عملت حاجه بالذمه. شنو هي عملت؟ ال nom لهنا NOM minuscule، ولهنا عملت NO وال M majuscule. Normalement تفيقني تقول لي: يا حسام، انت راك قلت لي انه هو case sensitive، بمعنى ال M هذه majuscule وهذه minuscule. بالنسبه لي هذه variable وهذه variable، donc هذه باش يطلع لك عليها erreur، خاطر normalement تكتبها minuscule. OK، donc الورقه هذه شنو l'objectif نتاعها؟ L'objectif نتاعها انه les variables عندك يا entier يا réel، float معناها هذا بلاش فاصل، هذا بالفاصل، booléen يا اي يا لا، str chaîne de caractères والا تابلو. الاسامي ما تبداش بعدد. الاكثر الاغلاط، انا نعطي فيكم في اكثر الاغلاط يصيروا، ما تحطليش اي symbole، لا مطه في النص، لا نجمه، لا dièse، لا حتى شيء، ما تحط لي حتى symbole. الفما فرق كبير ما بين ال minuscule وال majuscule. كي تسمي ال variable minuscule مش كيما تسميها majuscule، هذه variable والاخرى variable. وعندنا فكره ال casting، هو فكره انك عندك variable type نتاعها entier تحب تردها chaîne de caractères، والا هي chaîne de caractères تحب تردها entier ولا تردها réel et cetera. OK، باهي، هذه الورقه الاولانيه. بعد ما ارتحنا من les variables، تو نتعداو ل les opérations. انت les variables بعد ما تختارهم، تعرف شو هما les variables نتاعك، باش تعمل des opérations اللي هما باش تجيبهم منين؟ كي تبدا تخدم في ال brouillon نتاعك. يبيه، شنو هما les opérations اللي باش نعملوهم finalement؟ اللي هو الباك نتاعك شنو فيه؟ في حاجتين، فيه des opérations arithmétiques وفيه des opérations logiques، اللي هما الاكثريه نتاع ال comparaison ومعاهم les opérations نتاع ال AND وال OR et cetera. باهي، نبداو بالحاجه بالحاجه. اول حاجه عندنا les opérations arithmétiques، donc opérations arithmétiques. ان شاء الله يكون خطي باهي. باهي، في les opérations arithmétiques شنو عندي؟ باهي، عندي حاجات سهله برشا. عندي عمليه الجمع، عملية الطرح، عملية الضرب، فما عملية ال puissance. ولكن en général ركز ياسر في ال examen نتاعك، خاطر كيما عمناول فكرة ال puissance حبوا يعملوها في fonction، معناها ما عندكش الحق تجي لهنا تعمل ال puissance اللي هو نجمتين. OK، donc هذيا ال puissance ما تخدم بيها كان ما هو ما يقولكش اعملها لي في fonction وحدها، sinon راهي تبدا عباره استعملت حاجه hors programme. باهي، عندنا حاجتين اخرين اللي هي ال division العاديه وال floor division. يا اما تقسم بالطريقه هذه، مثلا 5/3، والا تقسم بالطريقه هذه 5/3. باهي، شنو الفرق ما بيناتهم الزوز؟ هذيا ال résultat نتاعها بالفاصل، بمعنى هذه تعطيك 1.20 3، donc فاصل 6، تعطيك 1.6 مثلا، 6 6، ولكن هذه باش تعطيك 1. فهذيا تعطيك القسمة بالضبط، ال résultat نتاعها. بالله يجاوبوني، ال résultat نتاع هذيا. ال type نتاع هذا شنو وال type نتاع هذا شنو. Normalement تفهم لهنا انه هذا ال type نتاعو réel وهذا ال type نتاعو entier. ف l'opération هذيا ال résultat نتاعها réel. فلو كان انا نجي نعمل S تساوي A على B، en général ال S هذيا ال type نتاعها float، ولا هنا ال type نتاعها ديما entier. هكا juste باش يبدا في بالك الفرق ما بيناتهم الزوز. لو كان حاجتك بال هو القاسم والمقسوم، واحد فيهم حاسيلو، يا القاسم هذا القاسم مقسوم في هذا القاسم، حاسيلو نسيتهم الحق. فتختار هذه اللي بالقسمة الإقليدية، ما القسمة الإقليدية هي A fois B مع C مع الباقي. OK، donc لهنا تحط المقسوم ولا هو القاسم، ولهنا تعطيك ال résultat بالضبط. باهي، مازالت حاجة بركة اللي لازمك تعرفها، اللي هي هذه اللي نساو الناس الكل خدمتوا بها، اللي تعطيك باقي القسمة. فهذه تعطيك يا القاسم يا المقسوم، وهذه تعطيك باقي القسمة. هذه تعطيك résultat direct. متفاهمين يا جماعة؟ باهي، donc en général باش نعطيكم لمحة، لو كان حاجتك بال résultat exact، ايش معناها بال résultat exact؟ بمعنى حاجتك بالضبط القسمة نتاعك، فاكيد باش تخدم بهذه. لو كان مثلا تحب تعرف انه العدد pair ولا impair، en général باقي القسمه، اذا كان باقي القسمة 0 راهو pair، باقي القسمة 1 راهو impair. لهنا كي تستحق المقسوم، en général نجم يكون استعمالها كي نستحقوا مثلا diviseur. كي نحبوا نخدموا على ال diviseur، ماذا بينا نخدموا على هذه، خاطر ما عنديش diviseur انا float. Les diviseurs هما اعداد صحيحه طبيعيه. OK، معناها ال diviseur نتاع 7 مش يكون 2.5، diviseur نتاع 8 هو 2 ولا 4 و8 والواحد. ف les diviseurs هما اعداد entiers، donc نخدموا بهذه. فهمتوا توا حاجة اللي يمكن تنجموا انتم ما تربطوهمش من الاول، انه علاش تلقاكم directement ولا تلقاني انا كي نخدم في examen ونلوج على ال diviseur نمشي نخدم بهذيا، خاطر انا diviseurs نعرفهم ce sont des entiers ما فيهمش فاصل، فنمشي نخدم بهذه. انا لو كان جيت نعرف ال résultat اللي حاجتي بها بالفاصل، راني باش خدمت، راني خدمت بهذه. فانت en général ماذا بيك ديما تخدم بال logique اللي عندك، تعرف exactement ال résultat نتاعك كيف باش تكون. ان شاء الله ما طولتش عليكم. Donc les opérations arithmétiques كلهم اللي انتم باش تخدموا بيهم، كعبه، زوز، ثلاثه، هذه point d'interrogation عليها، donc واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هكا هو. هذو هما les opérations arithmétiques راه. فيا اما تجمع، يا اما تطرح، يا اما تضرب، يا اما تقسم قسمه بالضبط، يا اما قسمه اقليديه، هذا بالمقسوم وهذا بباقي القسم. شفتوش العملية مثلا؟ باه، هذو ماركة les opérations. Non، مازالوا فما des opérations اخرين، ميسالش خلينا نعطيهم ورقة اخرى باش تشوفوا انتم مسالة العمليه. من بعد les opérations arithmétiques، عندنا les opérations de comparaison. Donc opération de comparaison. باه، احنا كي نحبوا نقارنوا شنو عندنا؟ عندنا يا اما اكبر، يا اما اصغر، يا اما تساوي اللي هما double égal، يا اما اكبر او تساوي، يا اما اصغر او تساوي، يا اما différent. هذو هما les opérations de comparaison. شفتوا شي مسهل باش تشوف حاجة اكبر من حاجه. لهنا bien sûr باش تحط les variables نتاعك، ديما باش يكون عندك variable على اليسار و variable على اليمين. متفاهمين؟ يا اما هذا اكبر من هذا، يا اما هذا اصغر من هذا، et cetera. شنو الحاجة اللي لازمك تعرفها انت لهنا؟ ال résultat نتاع les opérations هذوما شنو ال type نتاعهم؟ اكيد باش تقول لي يا حسام booléen. خاطر يا اكبر او اصغر، يا اي يا لا، يا true يا false. OK، donc ال résultat نتاع هذوما الكل شنوما؟ يا true يا false. هذاك علاش قلت لك انا ال comparaison هي اكثر حاجه نستعملوها في ال condition في وسط ال if وال while. واضحه العمليه؟ لا، خلينا نحكيو على حاجه اخرى. بما انه احنا حكينا على les conditions، finalement les conditions نتاعك ينجم يكونوا زوز، ثلاثه، ينجم يكونوا اربعه، ينجم يكونوا خمسه. فكيفاش تربط les conditions؟ معناها انا نجي نقول لك العدد نحبه اكبر من 5 واصغر من 100، فاعطيتك deux conditions، فانت باش تستعمل مره supérieur ومره l'inférieur. انا شنو قلت لك؟ قلت لك نحبه اكبر من 5 ونحبه اصغر من 100، فانا قلت لك عليهم الزوز. بما انه قلت لك عليهم الزوز، باش نتعداو الحاجه مهمه ياسر اللي هما les opérations logiques. ف les opérations logiques، مثالش خلينا نعاود نكتب به، juste خلينا نكتب هنا OP هكا هاو، ولا هناش نكتب logique، ما نقعدش نخسروا في برشا وقت ونعرف اللي خطي مش احسن حاجه. ف شنو عندي opérations logiques؟ عندي ال AND، عندي ال OR، وعندي ال NOT. استعمالات هذوما 99% الاستعمالات نتاع هذوما ثلاثة باش يكونوا مع هذوما. فلو كان نحب انا عندي supérieur ولا inférieur الزوز، فانا شنو نعمل؟ فانا tout simplement باش نحط مثلا A اكبر من B and A اصغر من 5 مثلا، ما يهمنيش، juste انا عطيت حاجه arbitraire. فلهنا حطيت الزوز condition ات مع بعضهم. توا لو كان نقول لك يلزم ال A يا اما اكبر من 20 يا اما، ركز لي في ال logique، اصغر من 100، فوقتها تحط A اصغر من 5 مثلا والا or، ما يهمش ال logique، انا déjà قلبتها، نسمى A اكبر من 2. لهنا شنو الفرق؟ لهنا يلزم الزوز يكونوا true، بمعنى هذه يلزم الصحيحه وهذه يلزم الصحيحه باش تعطيني true. شو معناها؟ معناها les deux conditions لازم يكونوا vérifiées باش ال résultat نتاع هذه الكل تعطيني true. يلزم الزوز يكونوا vérifiés. لهنا il suffit واحده برك، il suffit واحده برك، يا هذه true يا هذه true، فالكل يعطيني true. نصور واضحه العمليه؟ ولهنا ال NOT تقلب، معناها true تردو false وال false تردو true. هذوما هما les opérations logiques. واضحين؟ نتصور واضحين. باهي، هو راه على فكره ريتوشي الثلاثه هذوما les opérations logiques، les opérations de comparaison ou les opérations arithmétiques، هذو هما les opérations اللي باش تخدموا بهم. راهو les opérations اللي باش تعملوهم مش باش يخرجوا من هنا. تعرف شنو باش تزيدوا حاجه اخرى؟ هما les opérations نتاع ال assignment، اللي هو tout simplement شحط مثلا A تساوي 5، معناها les affectations. وفما حاجه اللي نستعملوها كي تبدا عندك A تساوي A مع 1. Donc شو نجيو نعملو؟ هذيا هي بيدها اختصار، juste اختصار A plus égal 1، خاطر ال A زدتها 1 فنختصروها، juste عملية نختصروا. لا كيف كيف الطرح، نجمو نعملو A moins égal moins 1. OK، حتى في الضرب. OK، donc هذه l'opération d'affectation، نافكتيو valeur في وسط variable. Donc من الاخر سكرناهم تو les opérations، وهاني كل واحده حطيتها في ورقه واحده، ان شاء الله كافي ولا باهي. باهي، بعد ما فهمنا تو احنا les opérations، وقتاش باش نستعملوهم، وين باش نستعملوهم. باهي، شنو مازلنا هو اصلا في ال programmation Python بخلاف les opérations هذوكم؟ عندنا حاجة مهمة ياسر اللي هي structure conditionnelle، اللي هي tout simplement ما نقعدوش نحكيو فيها ياسر، اللي هي من اكثر الحاجات اللي تعرضكم، اللي هي ال if. اما ركزوا لي في حاجة بركة لهنا. انا اللي باش نحط if، من بعد ال if باش نحط ال condition نتاعي. باهي، بالنسبة لل condition هذه شنو باش تكون حسب رايكم؟ باش تكون يا اما واحدة من les opérations logiques هذوما. علاش؟ على خاطر ال if ال condition نتاعها لازم تكون booléenne. فلهنا يا اما تعطي ال condition directe اللي هي واحدة من هذم، وتنجم انت واحدة من هذم لا مش logique، les opérations de comparaison، OK، باش تحطهم لهنا وتنجم معناها تكومبيني كعبتين ثلاثة من les opérations de comparaison مع شنو؟ مع les opérations logiques. فال combinaisons هذوما وين باش تحطهم؟ باش تحطهم يا اما في ال if يا اما باش تحطهم بعد في ال while، OK. باهي، فلهنا باش تحط ال condition والا تنجم déjà عندك fonction حاضره، fonction تعمل لك ال vérification، اما ال résultat نتاع ال fonction هذيك لازمها تكون شنو؟ لازمها تكون booléen، يا true يا false. لهنا يا اما تعطيه variable ال type نتاعها booléen، يا اما تعطيه condition من les opérations اللي شفناها، والا باش تعطيه fonction de vérification ال résultat نتاعها true false. باه، علاش نحكي الحكاية هذيا؟ خاطر من الاخر يا جماعة افهموا الحكاية هذيا البسيطه. تصور انت لهنا عندك x، ناخذ exemple لهنا هكا، x تساوي 5، ومن بعد تجي لهنا تعمل له if x. انت لهنا حتى ال prof اللي باش يصلح لك لو كان يحب والا مخه يقول سبحان الله نسيه، هذه حاجات لا تغتفر. عندك لهنا ال condition تاعك حطيتها entier اللي هو عدد. شنو هو ال if؟ عدد. هذه باش تعطيك true، OK. donc ما عنديش sens الحكاية هذيا. فانت في ال cas هذه شنو يلزمك تعمل؟ يلزمك تثبت انه اللي في وسط ال if هذايا يلزم يكون booléen، متفاهمين؟ باش ما تكتبش حاجة ما تصيرش. باه، donc شنو ما توا les structures نتاع ال if؟ عندنا يا اما if condition، هذه الاولى. الثانية تعمل if ال condition تاعك deux points else. فما نقطة مهمة ياسر يا جماعة، والغلطة هذه يصيروا فيها برشا عباد. لو كان انت عملت if، اول حاجة رد بالك تنسى ال deux points هذوما، رد بالك. برشا عباد بعد ما تكتب if condition ولا لهنا ولا لهنا، تجي ترجع تكتب لهنا في نفس ال niveau نتاع ال if، تكتب لنا. لا، غلط، خاطر ريت automatiquement انت كيش تحط deux points تلقى روحك لهنا. يلزم فما quatre espaces لهنا، متفاهمين يا جماعه؟ يعني ما ترجعش تكتب لنا، لازمك تعمل اربع espace ات، تنزل اربع مرات. علاش؟ باش يعرف ال Python انك اللي تكتب فيه لهنا راهو تابع ال if. ما تنساش deux points، واي حاجة باش تكتبها تابع ال if تعمل اربع espace ات، en cas où ما عملكش ال PC les espaces هذوكم. اما باش تعمل les espaces هذوما tout simplement ما تنساش deux points، خاطر كي تحط deux points ومن بعد تنزل على l'entrée، automatiquement تلقى روحك لنا. باهي، donc قلنا structure نتاع الاولانية نتاع ال condition هي if condition تعمل ال traitement نتاعك، والا if condition تعمل ال traitement لهنا ال else. لهنا مثلا كي نقول لك اذا كان العدد positif afficher وحبست فم، فانت لهنا اذا كانوا positif تعمل l'affichage، اذا كانوا négatif انا ما قلت لك تعمل حتى شيء، donc ما تعمل كان if. لو كان انا نقول لك العدد اذا كانوا positif afficher، واذا كانوا négatif زيدوا moins، معناها اضربوا في moins باش يولي positif و afficher. فانا قلت لك شنو تعمل كي تبدا condition vraie، وقلت لك شنو تعمل كي تبدا condition faux. فهنا if else. باهي، نعطيك حاجة اخرى، نقول لك اذا كان العدد moyenne ك اكبر من 12، ال mention راهي assez bien، اكثر من ال 15 راهي bien، اكثر من مش عارف من ال 17 راهي très bien. باهي، لهنا عطيتك trois conditions، معناها من الاول if اكبر من ال 12، ما نعاود نحطوها ما يصيرش لهنا، هذه الثالثه. donc بما انه عندك اكثر من condition، فتعمل if ال condition الاولى ومن بعد else if، اما الاختصار نتاعها elif، else if اللي هي ال condition الثانيه، ومن بعد تحط ال else. وديما ما تنساش les deux points هذوما، ولا فكرة انك تعمل les quatre espaces باش t'assurer انه اللي تكتب فيه في وسط ال if. متفاهمين يا جماعه؟ donc انت en général يا اما if شايحه، يا اما if و else، يا اما if elif else، وتنجم تعمل زوز elif، انت وال traitement اللي عندك انت، وقداش عندك من condition. انت باش تحط ال problème تاعك تطلع قداش عندك من condition لهنا، معناها قداش عندك من، ومش حتى قداش عندك من condition، كل condition على شنو قاعد تخدم. انت ديما décortiquer في مخك. انا عندي كي تبدا true وهذه كي تبدا false، ووقت ولي عندي deux conditions، كي تبدا هذه true، كي تبدا هذه false، كي تبدا هذه true وهذه true. انا نعرف اللي تو ضاقت معايا، mais الحكاية هذه باش تجب تستوعبها 100% يلزمك تخدمها في exercice. عندي playlist راني فسرت فيها هذوما en détail، ولكن l'objectif نتاع الفيديو هذا انه نفسر لك هما les structures اللي عندك، يا اما if شايحه، يا اما if و else، يا اما if elif else، ولا if elif. تنجم مش ديما عندك else، تنجم تكون if elif كهو، كيما if elif elif، كيما if elif elif else. هذم هما اللي باش يدوروا عندك. وكيف باش تعرفهم؟ تعمل ال brouillon تاعك كيما فسرت لك في الفيديوهات، تو تعرف exactement شنو تستعمل بالضبط. باهي، هذه بالنسبة لل structure conditionnelle. توا عندنا les boucles répétitives. في ال boucle répétitive شو عندي؟ عندي يا ال for يا ال while، هذوما هما معناها يا for i، شانتي الكتابة العامة نتاعها in range deux points وتحط ال traitement نتاعك لهنا، يا اما while وتحط لهنا باش تحط وين يحبس، ولهنا باش تحط condition، وما ننساوش ال deux points. اوكي باهي، وكالعادة تحط ال traitement نتاعك. donc وفسرت وقتاش نستعملوا هذه وقتاش نستعملوا هذه. هذه نستعملوها كي نعرفوا قداش نعاودوا من مرة، هذه نستعملوها كي ما نعرفوش، كي تحكم فينا condition. متفاهمين؟ باهي، شنو قعد لنا حسب رايكم تو؟ قعد لنا فاست ال array بال NumPy، واللي هو تعاملك مع ال array ال tableau هو بيدو تعاملك مع chaîne de caractères، خاطر زوز sont des tableaux. اوكي، donc ما فماش فرق ما بيناتهم. يعني كيما فسرت لكم الاكثرية بالنسبة لل محمد رسول الله لل bac pratique انه يمشي اكثر traitement des données، traitement معناها numérique والا traitement de chaîne de caractères. لهنا شنو عندك؟ عندك for while بالنسبة les boucles répétitives. باهي، قاعد كان حاجة بركة انك تجي تلم الكود في وسط fonction، تجي تلم الكود في وسط fonction. كيفاش تعمل الحاجة هذه؟ كي يبدا عندك traitement معين، مثلا كي تحب عندك مثلا باش تشوف العدد pair ولا impair، تنجم تعمل fonction def، تكتب def عليها note، راهو كي تعمل note نتاع modulation، كي تبدا تقسم ال programme نتاعك des fonctions، تسميه pair لهنا باش تحط les paramètres نتاعك. شنو هي بارامتر؟ انت ماكش باش تشوف ال fonction باش تشوف لك العدد pair ولا لا، هي مع ال fonction شنو تستحق. لهنا نحطوا ال fonction شنو تستحق. انا باش نشوف عدد pair ولا impair شنو نستحق؟ نستحق العدد، ف tout simplement انا باش نحط ال n. لو كان تعمل fonction somme، ال somme شنو تستحق؟ تستحق زوز عدد باش تعملهم somme، فاش تحط مثلا n و m. OK، donc اللي باش تحطه لهنا هي ال fonction شنو تستحقه. باه، تحط deux points كالعاده، ولهنا تحط ال traitement نتاعك. بعد ما تعمل ال traitement باش تعمل شنو؟ باش تعمل ال return اذا كان ال fonction تاعك باش ترجع لك حاجه، اللي en général باش ترجع معناها كونش معناها les fonctions تاع affichage، هذوك ما عندهم ما يرجعوا، والا برشا عباد تخدم حاجة اسمها global. ما علينا في الحاجات هذوما، ما نحبش ندخل عباد بعضها، خاطر فما عباد تقول لي ما نعرفش معناها global، انه ترد، خاطر نشوف نفسر. ريت انت لهنا هذه ال n هي ال variable اللي جاية من برا. باه، donc نمشيو direct، فنمشيو directement لل return باش ما نقعدش نحكي ياسر حكاية ال global. ف juste انك ترد ال variable نتاعك global، بمعنى خاطر شنيا؟ ريت انا كي نجي لهنا نعمل i تساوي 5، ريت ال i هذه برا من ال fonction انا ما نعرفهاش. بمعنى لو كان انا نجي نحط i لهنا تساوي 2، دخلت ال fonction، نجي نشوف ال i برا من ال fonction نلقاها ديما 2. علاش؟ على خاطر ال i هذه اللي حطيتها في وسط ال fonction مش هي بيدها ال i اللي برا من ال fonction. فلو كنت تحب تردها هي بيدها لازمك تردها global، معناتها تردها global باش تولي ال i هذه هي بيدها ال i هذه. فما نحبش ندخلكم بعضكم، فانا شنو نقول لك directement؟ اي variable، اي معلومة حاجتك بيها من برا حطها لهنا. اي معلومة باش تعطيها في ال résultat، معناها باش تخرجها من ال fonction هذه، تحطها في ال return. مثلا باش تريتورني، احنا قلنا باش نشوفوا هذه pair ولا impair، هذه باش تعطيني booléen، return pair ou booléen، معناها يا pair يا impair. Bien sûr لهنا باش تحط if n mod i égal 0، donc p égal true، else égal false، ولهنا تعمل return p. دي نصور حاجة تبدا انت déjà متمكن منها. باهي، فأنا فسرت لكم فكرة ال global. فكرة ال global هو انه كي تبدا ال variable نتاعك هذيا، تحب هذه هي بيدا هذه اللي برا من ال fonction هي بيدا في وسط ال fonction. ف juste لهنا مثلا نكتب global i égal 5. فلهنا شو عملت؟ ال i هي بدا هذه ولت. فلو كان انا نجي نفيش ال i لهنا تو باش نلقاها قداش؟ نلقاها 5، مش باش نلقاها، voilà، مش نلقاها 2. فلو كان نكتب كيما هكا ال i تقعد حياتها كاملة 2، لو كان نكتب هكا ال i باش تبدل وتولي 5، bien sûr كي نعمل appel لل fonction. متفاهمين؟ باه، في بالكم اللي هذا هو معناها finalement بالنسبة لل Python هذا هو. شنو تعمل انت في وسط باش تصنع des fonctions؟ في وسط ال fonction شنو باش تلقى؟ باش تلقى des boucles والا باش تلقى if. في وسط ال if، في ال condition والا في ال traitement والا في وسط ال while، شنو باش تعمل؟ ما عندك ما تعمل finalement بخلاف انك يجاوب بيكم هاربين، يا اما تعمل des opérations arithmétiques، يا اما تعمل des opérations de comparaison، يا اما تعمل des opérations logiques اللي هما باش تكومبيني نتاع ال comparaison، يا اما تعمل des opérations d'affectation. هذا مهم. والا اذا كانوا chaîne de caractères والا تابلو، عندك des traitements اخرين واللي هما لهم juste حاجة واحدة باش تلقاها الزايدة الاكثرية في chaîne de caractères، اللي هي كي تجي تعمل ال sous-chaîne باش تقص. من الباقي كي تقص باش تكومباري، باش تحط هذه في هذه et cetera. صدقوني 80% هذوما معناها راه هالوريقات اللي شفناهم احنا تو: les opérations logiques, les opérations arithmétiques, de comparaison, عندك structure if و else وعندك les boucles répétitives وكل شيء باش تحطه في وسط fonction. هذا راهوش عندك. والحاجه الزايده من بعد في ال شو اسمه في l'algorithme هو انك عندك boucle زايد اللي هو عندك في بلاصه for وال while في l'algorithme عندكم ال pour وال répéter وال pour répéter ويا ربي و tant que. باه، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي انا قلتهم تو. انا حبيت نعمله قصير ولكن للاسف كان فيديو normalement انا تو في 40 دقيقه، 50 دقيقه. فان شاء الله تكون فكره باهيه انه انا حاولت juste كان l'objectif نتاعي راهو والله من هذا الكل خاطر نعرف خاطري خايب. L'objectif نتاعي هو انه نجي نقول لك راهو هو en général ال programme تاعك راهو انا حطيناهم في شوف قداش من ورقه معناها هو شوف نكتب بالكبير وخاطري خايب. عندك variable وات، عندك casting باش تحط تحول type ل type، les opérations و les boucles وتحط كل شيء في fonction. هذا هو راهو ال programmation، ما فماش حاجه اخرى بالنسبه لكم. ف حاول استسهل العمليه. فانا شنو نعمل توا؟ شو نحاول نزيد فيديو اخر معاه باش نلصقه معناها يكون الفيديو الحق طويل شويه، ولكن اللي باش اذا كان فهمت كل شيء توا ماكش مطالب تكمل الفيديو للاخر، خاطر انا توا باش نحل PC ونوريكم في ال code direct معناها باش نعاود نلخص اللي كنا نحكيو فيهم في ال code، mais راهو باش تكون presque هو بيدو معناها rien que باش تراه directement مكتوب. OK، ف juste هو rappel العباد اللي ما فهمتش من الاول نحاول نعاود لهم المعلومه ولكن بكتيبه خير. OK، sinon اذا كان انت فهمت كل شيء donc تستنى الفيديوهات الاخرين. شوف اذا قل لي اذا كان اللي عملته لهنا باهي ولا خايب. Donc ما نعرفش اذا كان استفدتوا ولا لا. Donc اذا كان استفدتوا نعاود نعمل لكم des papiers اخرين اما لل algorithme. OK، donc اعطوني ال feedback نتاعكم باش نعرف الطريقه هذه باهيه ولا مش باهيه، فباش نجم انا نحسن المحتوى اللي نقدم فيه. كالعاده راني لا نقري étude لا نبيع في كتب لا حتى شيء، donc ال contenu هذا كله juste ليكم انتم. ف ال feedback نتاعكم يعاونني باش نزيد نحسن، خاطر بالرسمي l'objectif نتاعي هو انه نوصل للعباد اللي معناها ما نجموش يقراو études et cetera. Donc خاطر انا بدي كنت في باك ديما الجمله هذه باش تسمعوا من عندي، كنت باك ما قريتش études، bon ماديا ما كانش متاح نقرا اللي نحب عليه. فكانت l'objectif نتاعي توا انه نحاول نوصل للناس الكل وانه l'info مش مقتصر على note ال bac، mais l'info حاجه باش تستفيد منها في حياتك. يعني مهما تكون الاختصاص اللي باش تقراه نهار اخر راك باش تستحق شويه info. Donc ان شاء الله نوفقكم الناس الكل. ما تنسوش ال feedback نتاعكم وما تنسوش اللي احنا تو باش نسويتشيو لل PC. كما تفهمنا هذه تو باش نعملوا résumé صغيره على اللي كنا نحكيو فيه. Donc اول حاجه حكيناها شنية هي؟ كيفاش نسميو les variables. وقلنا ما عندناش الحق مثلا نبداو ب chiffre، معناها ما عنديش الحق نجي نكتب مثلا x 9 x تساوي 5. لو كان نجي لهنا نعمل run فريت طلع لي قال لي invalid decimal literal et cetera. Donc ديما مش طلع لك erreur عليها. OK، فما عندكش الحق. كيف كيف مثلا لو كان نجي نحط par contre لو كان نحط x 9 لهنا تتعدى. يعني juste هو ال souci، شنو هو ال souci؟ انه العدد ما تحطوش اول واحد وكهو به، اما ال symbole ما تحطش symbole اصلا لا من الاول لا من بعد. فلو كان هنا نحط نجمه، bon لهنا النجمه ايش يقرا؟ حاجه اخرى راه. يعني خلينا نحط هكا مثلا x نجمه d ونعمل run. Voilà، ريت دخلها بعضها، ما قال لك شنو تقصد، شنو هي معناها هذه. OK باهي، نحطوا حتى حاجه اخرى ما نعرفش انا هاو parenthèse ونعمل run. ديما معناها ديما راهو علاش؟ خاطر les symboles هو كل symbole عنده المعنى نتاعو بالنسبه ليه، فمش باش يفهم كي تحط له انت حاجه كيما هكاك. باهي، donc هذا توا بالنسبه للاعداد. Donc en général شنو ياخو؟ الحروف الكل، ياخو عدد اما المفيد مش تبدا بيه، والا ياخو tiret مش هذه، ياخو tiret هذه هكا. لو كان نعمل run. ما يخرج لي حتى شيء. Donc هذا en général الفرق. Sinon بالنسبه قلت لكم انه فما فرق ما بين كي يبدا minuscule و majuscule. Donc انا كي نحط x كيما هكا تساوي 5، ونجي نحط x minuscule تساوي 7، ونمشي نعمل print لل x majuscule وال x minuscule. وتنشوفوا انه كل واحدة وال valeur نتاعها. ريتو كانت تتبعوا بال souris لوتا 5 7، معناها هذه ما عندها حتى علاقة بهذه. يعني كيف كي نكتب هنا âge واحدة minuscule تبدا ال A majuscule، ولا هنا ال âge minuscule، ما يعرفهمش، مش ما يعرفهمش، هو بالنسبة ليه كل حاجة وحدها. OK، فالعباد شنو غلطتها؟ العباد مثلا تجي تكتب ال âge بال majuscule ومن بعد تجي تعمل print بال minuscule وتعمل run، شو يقول لها؟ يقول لها name age is not defined. هذه برشا تجيكم راهو. اش معناها مش définie؟ يا اما انت اصلا ما ديفينيتهاش، يا اما معناها عيطت لها بالغلط. باهي، فما remarque باش نعطيها très importante. تصور انت كتبتها بالصحيح ولكن طلعت لك ال souci هذايا. En général امشي اعمل initialisation. فلو كان طلعت لك وانت déjà مريسبكتي الحروف وكل شيء، امشي اعملها initialisation يا اما ب zéro يا اما ب un، تحط لها يا صفر يا واحد. وقتاش تحط صفر؟ ال majorité صفر، وما تحط واحد كان ما ال variable باش تعملها multiplication، على خاطر الضرب في الصفر ديما يعطيك صفر. يعني ديما ال initialisation تحط لها صفر الا اذا كان ال variable هذيك باش تصير لها عمليه ضرب ولا عمليه قسمه. OK، باه. Donc هذا en général بالنسبه ل les variables. نرجعوا لفكره ال casting. Donc انا مثلا لهنا شنو نجي نعمل؟ شنو نحط الاج نحطه مثلا 15، ولكن 15 هذه راهي chaîne de caractères، على خاطر لو كان نجي لهنا نعمل print ولهنا نحط type juste باش نشوف انا ال type نتاع الاج، فاش نشوف لهنا اللوطاش قال لي راهو str وافيشيه لي اللي هو 15. فلو كان نحب نردو انا entier، ف tout simplement ال âge هذا ايش نردو int، فنحط âge تساوي int ونعاود نحط âge لهنا. وكما قلت لكم يعني نجم نفرق، نجم مثلا نرد نعمل underscore âge int، مش بالضروره ديما نفس ال variable، اما انا نحب juste نوريكم الفرق ما بيناتهم. فلو كان نعمل run، ريتو لهنا كانت classe str توا ولا classe int. Donc هذه هي عمليه ال casting، هو الفكره انك شو تبدل variable من type ل type. OK، اللي هي en général وقتاش نستعملوها؟ على خاطر في الباك لو كان نحل انا اي examen ونشوفوا ال interface، ديما ال input من ال interface هذه شبيه ديما chaîne de caractères، اي حاجه باش تجيني من هنا راهي chaîne de caractères. OK، ف en général ديما نستحقوا ال casting. مثلا كي ترجع انت الباك 2022 الكلهم traitement تاع اعداد، فانت كي تجيك ال nombre اللي هو هذا entier باش يجيك chaîne de caractères، ف automatiquement باش تحولوا entier. فهذه اكثر استعمالات ال int. اكثر استعمال ال int بالنسبه لكم هو كي يبدا اللي باش يجيك من ال interface graphique اعداد، خاطر هو automatiquement بالنسبه ليه يعطيك chaîne de caractères، فانت obligé تحولها. OK، فما يصيرش نحل حتى l'exemple نتاع الكود هذايا. فنرجع ريتها Windows dot number dot text، هو يجيبها text. فلو كان انت تحب تردها entier، فلهنا جيت حطيت له is digit ولا is numeric، زوز كيف كيف، ثبت est-ce que العدد numérique ولا مش numérique. En général هذه ماكش مطالب ديما تعملها، اللهم هو يقول لك عليها. OK، به. Donc و juste لهنا مشيت عملت ال casting ال NCH اللي هو عدد ولكن chaîne de caractères رديته عدد، والعكس بالعكس كي يبدا عندي عدد ونحب نردو chaîne de caractères. واللي en général حاجة كيما هكا وقتاش نستعملوها؟ وقت اللي مثلا كيما عملنا احنا في ال nombre ondulant، وقت اللي حاجتك باللي chiffres، انا انت عندك عدد هذايا وحاجتك باش تتريتي كل chiffre وحده، ال chiffre هذا وحده وهذا وحده et cetera، فتحولوا chaîne de caractères باش يولي لك تابلو، وكاك يولي كل عدد عبارة على élément في التابلو هذاك. OK، باه، donc هذه فكرة ال casting. Juste لهنا تحط int، str، اي حاجه. بالنسبة les opérations déjà شفناهم. Juste انا لهنا باش نوريك الفرق ما بين ال division العادية وال floor division. نحط x تساوي 5، y تساوي 3، ونعمل print من الأول x على 5، على، سامحوني، على 3، شو بك على 3، على y. Donc نعمل affichage. ريتو لهنا كيفاش بالفاصلة. باه، لو كان انا نعملو double شيعطيني 1، ولو كان نعمل pourcentage شيعطيني باقي القسمة. وين ال pourcentage؟ Voilà، ريتو العملية باقي القسمة هذه. Donc هذه بالنسبة les opérations arithmétiques. بالنسبة les opérations logiques، باهي، انا خلينا نوريكم l'écran هذه خير. Donc هذوما هما les opérations arithmétiques. Donc هذه site W3Schools، العباد اللي باش تكمل info من بعد، parmi les sites اللي تستحقوا تلقى فيه les cours détaillés معناها نتاع كل langage de programmation. باهي، donc هذوما l'addition، soustraction، division، modulus اللي هو باقي القسمه، هذوما نتاع ال assigning اللي قلت لك عليهم. Donc انت juste limité بهذم الاربعة max، الباقي ما يهمكش فيه، قليل وين تلقاه، ولكن هكا كان لقيته ما يقلقش، اللي هما هذوما. Voilà، OK، اللي هي اختصار ديما هاكا ريتها، يعني كي تعمل x moins égal 3 هي x égal x moins 3، نفس الحاجه. Donc هذوما les opérations arithmétiques. Donc les opérations de comparaison اللي كنا نحكيو فيهم هذوما الكل، يا اما قد قد، equal، différent، اكبر، اصغر، اكبر يساوي، اصغر يساوي، وهذه ال and وال or وال not. هذوما حق ما تسحقوهمش، مش تسحقوهمش malheureusement hors programme، خاطر يسهلوا برشا العمليه. Donc هذه بالنسبة les opérations. Donc بالنسبة لل if، هذه اللي حاجتي بيها انا توا. Donc خلينا نوريكم l'erreur نتاع ال if. لو كان انا راني حالل ال PC لل erreur هذايا خاطر من اكثر الحاجات اللي يصيروا. لو كان نحط مثلا، باهي، ساعة خلينا نحط x تساوي 10، ومن بعد نعمل if x اصغر من 15. باه، ال condition هذه true ولا false؟ True. اما لو كان تنسى انت deux points وتعمل entrée، ريتو كيفاش رجعت للسطر؟ غلطه هذه، هذه راهي غلطه، خاطر لو كان نعمل print ونقول message، OK، خلينا نقول message true ونعمل run، ريتو قال لي expected deux points. يعني كي تجيك l'erreur هذيا expected deux points، معناها راك نسيت deux points، سواء في ال if، سواء في ال for، سواء في ال while، سواء في ال fonction، الكل يستحقوا deux points. OK، فلو كان نعاود نراني لهنا، شوش قال لي؟ قال لي هذه زاد erreur اخرى ديما تجيكم. اش قال لك؟ Indent block after if statement on line 2. معناها من الاخر قال لك ال bloc نتاع ال if وينو؟ اللي هو هذا. فنحط les espaces نتاعي 1، 2، 3، 4 ونعمل run. شفتوا كيفاش توا مريقلا؟ فاذا كان ما جاتكش فاست les espaces هاكا تعرف كيفاش تركحها. Sinon راك انت déjà كي تحط deux points. وتنزل entrée، automatiquement راه يحطك في les espaces راه وتعمل run. ريتو كيفاش؟ فكي تنزل entrée وانت عامل deux points، ديما يحطك في ال position الصحيحه. نفس الحاجة بالنسبة لل for، نفس الحاجة بالنسبة لل while، كيف كيف. for i in range، نحطه مثلا 5. لو كان لهنا نجي نعمل، ريتو كيفاش حطيت deux points directement جيت للبلاصه، نعمل print i، run، عمل لي ال print. وخرت كيما هك، نعمل run، طلع لي مشكلة كي نفس l'erreur. OK، نجم مثلا نعمل print كيما هك. ف l'erreur هذيا وقتاش تطلع؟ وقت اللي ال for والا ال if والا ال while ما عنده حتى شيء، لكن لهنا حطيت له حاجة وعملت ال boucle نتاعي. ريت كيفاش عاود afficher لي ال x 4 مرات، ولكن ال print عملها مرة بركه. علاش عملها مرة بركه؟ على خاطر بما انه ال print في نفس ال niveau نتاع ال for، donc بالنسبة لي ال print ماهيش تابع ال for. فلو كان انا توا نرجع نعمل les quatre espaces اللي حكينا عليهم ونعمل run مرة اخرى، شفتوا كيفاش؟ 0 1 2 3 4. donc هكا معناها راهي تابعه ال for والا تابعه ال if ولا تابعه ال while، هكا ماهيش تابعه. OK، اخر حاجة باش نشوفوها لهنا اللي هي ال fonction. donc نجمو مثلا ال boucle هذايا نحطه في bon نقولوا احنا هذه رجعها i، ونحب نحط ال boucle هذايا في fonction. donc نحط def نقولوا boucle، هذه اسم ال fonction. les paramètres شنو نستحق انا كبارامتر؟ لان ما نستحق حتى paramètre، donc خليها فارغة وبعد نحط ال deux points تاعي. وكالعادة ال bloc هذا الكل يلزم يكون عندي 4 espaces. donc لهنا 1 2 3 4، ولهنا 1 2 3 4. ال fonction هكا ما تسحق حتى شيء وما تعطيني حتى شيء، donc ما فيهاش return على خاطر juste تعمل l'affichage. بالنسبة ليكم في ال Qt Design non، l'affichage باش يصير على ال Qt Design، donc ما عندكش print، هذه تلقاها في l'algorithme. فنجيو نقولوا هذه باش ترجع لي ال i. اما ركز لي، ترجيعة ال i راهي ماهيش لهنا، ال return بصفة عامة راهي ماهيش لهنا. ال return هذه تبع شكون لهنا؟ تبع ال for. لو كان نحبها تبع ال fonction يلزمها تكون في ال niveau هذايا. ريتو ركزوا معايا، ال return في ال niveau هذا، donc ال return راهي تابعه ال fonction هذه. ما نعرفش كان استوعبتها ولا لا. ديما اقرا حسابك quatre espaces، عندك لهنا quatre espaces، donc هذه تبع هذه. لهنا عندك quatre espaces، donc هذه تبع هذه. لهنا عندك quatre espaces par rapport لل for، donc هذه تبع هذه. donc هذه fonction شنو تعمل؟ تعمل incrémentation لل i بعد ترجع لي. لو كان نحب نعمل appel توا، انا مش نعيط لها ال fonction، tout simplement نعيط لها هكا boucle. bon هي باش ترجع لي، donc نعمل print للي باش ترجعه لي ال fonction اللي هي boucle، اللي normalement باش ترجع لي 4 خاطر ال i توصل لل quatre. نعمل run. اول حاجة باهي هذا نجمو نحيوه. دخل في وسط ال fonction، دخل لها ال fonction ها هيكا وعمل ال print نتاعو، خاطر انا عملت له appel لل fonction وبعد عطاني ال résultat نتاعها. نجم نحي ال print هذايا ونعمل run. شفتوا كيفاش؟ malgré معناها خدمتك في مخك صحيحه، انت عندك boucle for قاعدة تزيد، non يلزم ديما تحط حاجة. OK، ما يلزمش اللي في وسط ال for ولا في وسط ال while ولا في وسط ال if يكون فارغ. باه لو كان ال i هذيا، ال i هذيا نحب نردها من برا تجي ال compteur نتاعي، والا الاسهل الخمسة هذه ما هي خمسة نحب نردها ايه. وحطيت n égale 5، هذه باش تعطيني راهي erreur. ونعمل run. فهذا بصفة عامة اللي حبيت نوريه في الفيديو هذا. نعرف اللي احنا طولنا برشا، نتصور ما بين القصتين هذوما نجمو نوصلوا فوق الساعة، فباش ما نطولش عندي playlist راهو فسرت فيها les fonctions وحبيت exemples وكل شيء. Bien sûr اذا كان فما حاجات تحبوا نعمل عليها vidéo spécifique قولوا لي في les commentaires، donc تو نخدم لكم فيديو، خاطر انا ديما قاعد نشوف شنو الحاجات اللي انتم تستحقوهم selon ال feedback نتاعكم باش نزيد. Donc هذا en général اللي حبيت نوريه في الفيديو هذايا. Donc ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ان شاء الله ما طولتش عليكم برشا، ان شاء الله بوفقكم الناس الكل، والسلام عليكم.